رئيس كوريا الشمالية مستعد انه يدخل الحرب مناصر لايران، لانه هو خايف تقوم يوم القيامة وما يكون مستعمل الاسلحة اللي عنده، عرفت شلون؟ فهو لازم يضرب لانه المستودعات عنده full. اذا مفكرين انتم هو سائل انه يقصفوا على كوريا الشمالية ويموت عنده شعب، هو عادي، هو كل يوم بيموت كم واحد مشان يتسلى، عادي ما في مشكلة. يعني اذا رئيس الوزراء كان نايم قام عدمه، يعني ما اخذ، يعني ما فكر كثير انه هذا عنده اسرار، عدمه خالص. يعني معناتها اذا يموت الشعب عنده كله عادي واقل من عادي. يعني هو بس لانه خايف تقوم يوم القيامة وما يقدر يستعمل الاسلحة اللي عنده موجودة بالمستودعات، فحابب يجربهم. وان شاء الله ما يكون عم يمزح، ان شاء الله يكون هو عم يمزح، لانه بتعرف شو يمزح، يعني تصور ياكل 10 15 صاروخ وبعد منه هو يعصب كثير ويكبس الكبسه. الله معكم، الله مع الشرق الاوسط كله. اي نعم. ولي هل انتم بتتوقعوا انه هو يقصف قصيفه يعني او شيء يعمل شيء؟ والله العظيم شيء بخوف. الزلمة ماله حاطط شغله بباله كثير، يعني ها، يعني حابب يفوت فوتته.